Hello les amis, j'espère que vous allez bien. اموركم هانيه كلشي على خير كلشي بخير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو في ماشين يوتيوب صفاء بيوتي. هاد لا فيديو هادي غادي نحاول او ماكسيموم اني نجرب معكم هاد لي برودوي هادو اللي كنت شريت عندي 5 دراهم واللي شاركتهم معكم في واحد الفيديو اللي كان قبل. لا فيديو راني حطيتها لكم في القناه ديالي. قلبوا في القناه ديالي باش تلقاوهم. دونك سولتكم في الانستغرام اللي هو صفاء بيوتي اوفيسيال، قلت لكم بنات واش نصور لكم اون فيديو هكا اللي فيها لي برودوي ديال 5 دراهم ونجربوهم. فانا اول حاجه غنعطيكم الراي ديالي. هذه اول حاجه، انا فاش مشيت عندهم من 5 دراهم شفت الناس كيتجهوا اكثر للمكياج، البنات زعما وحتى العيالات كيتجهوا اكثر للكوتي مكياج وكياخذوا بزاف داكشي ديال 5 دراهم. انا ما نشجعكمش انكم ديروا مكياج 5 دراهم، ولكن كنقولها وكنولي نعاودها الله يحسن العوان. واي وحده غتهبط وغتفلسف عندي في لي كومونتير وتقول لك لا منين 5 دراهم منين، يلا اختي تعاوني مع البنات الاخرين وشري لهم مكياج اللي هو غالي. يلا بيني لنا ما بقاتش في الكلافيي وتهبطي تطرطقي صبيعاتك في الكلافيي، لا بقات في انك ديري ان ايفور ملي انت جايه كتعيبي على البنات وتضحكي عليهم، وبيني لنا اختي انت اللي كديري مكياج غالي صدقي على الناس. هادشي اللي كنعرف انا. اما الطق والهضره خاويه عندنا ما نديرو بها. نرجعوا للموضوع ديالنا واللي قلت لكم اللي هو المكياج. بالنسبه للمكياج فانا ما كنشجعكمش تاخذوا مكياج كامل ب5 دراهم. يعني مثلا الفون دو تان اللي هو الدهنه، كاين اللي كيقول لها الدهنه، حيت با مال دو فوا تنقول فون دو تان كاينين ما كيفهمونيش، ماشي مشكل. مثلا كريم الاساس فاش كتشريها رخيص انا نخاف عليك. يعني انا دابا غادي نابليكي في وجهي وخايفه، كنقول زعما غير نسالي نحيدو من وجهي، ما نقدرش نخليه مده طويله. وفي نفس الوقت كنولي نقول زعما شنو غيكون الفرق ما بين هذا الغالي وهذا الرخيص. احنا غادي نكتشفوا دابا واش كاينه سمحوا لي، واش كاينه لا كوفونس ولا لا. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول لكم اللي هي مكياج ديال 5 دراهم اللي ننصحكم به هو مثلا فراجو ايلاينر، فغا بوبيير، عكار، قلم ديال الحجبان. ولكن باش تقولوا لي مثلا شي حاجه ديال هكا اللي كتدخل في وسط المسام نخاف عليكم وبزاف. ولكن احنا غادي نجربوا ونشوفوا واش غادي يكون زوين ولا لا. بقاو معايا. البنات نسيت واحد الحاجه، انا ما خارجه ما حتى شي حاجه غير في الدار، وبغيت غير نجرب معكم المكياج. وعلاش لو صراحه يلاه ندوشه ولا بور ديالي نقيه وجاتني صعيبه انا ندير فوقها المكياج، ولكن با غاف عليكم نتوما غادي نحاولوا نجربوه ونشوف واش نشجع البنات ونشوفوا نيت واش كيدير شي حاجه، واش باين شي فرق ولا لا. فخليكم معايا وما تمشيو. دونك اول حاجه غادي نديرها لي غادي نجمع شعري. غادي نجمع واحد شويه هكا وشويه هكا باش نقدر انني نخدم هكا، نخدم وجهي ترونكيل. واخا اول حاجه بالنسبه للقلم ديال الحجبان، كاين هذا القلم هذا واللي ديجا با مال دو فوا نتوما راني مستخدماه، ماشي مره ماشي جوج، يعني استخدمته عاود استخدمته هذا ب5 دراهم اللي كتصوبي به الحواجب ديالك. زوين الصراحه. انا دابا مصوبه حجباني بهذا. دونك انا حجباني مصوبه دابا بهذا اللي عطاتو لي صاحبتي شيماء، كيدير واقيلا شي 15 درهم الا كان غير بوحديتو 15 درهم. هو اللي مصوبه به دابا الحواجب ديالي. صراحه زوين طامل. باش انا قلت لكم الحاجه الغاليه انا كنقول كأنا الحاجه الغاليه نخسرها فون دو تان، ولكن وما نفوتش 100 درهم 150 ماكسيموم 200 درهم ما نفوتهاش، حيت ما عنده ما يدير ليا، ما غاديش يردني بريانكا. المهم انا قلت لكم قلم الحجبان ها هو، انا نصواتيه لكم هنايا ها هو. دونك راه كيخدم مزيان، كاينين بالالوان، كاينين زعما عندهم مالي المكياج بالالوان ها هو الا بغيتو تاخذوه. دونك هذه كانت واحد اللعيبه هنايا وانا طيرتها، وكتكون القلم فيه منجار. فبالنسبه للحواجب حنا متفقين مصايبينهم. غادي ندوزو اول حاجه غادي ندير هي فون دو تان، ما غندير لا برايمر لا والو باسكو انني ما خارجاش وداكشي غير غنجرب. فالفون دو تان اللي غادي ندير دابا هو هذا، سي ان بيبي كريم، لا ريفيرونس 04 ها هو 04. يا بسم الله. وغادي نشوف واش غادي يجيني في البشره ديالي ولا لا. ها نتوما ريحته صافا. دونك الريحه ديالو صافا، مي حنا غادي نشوفو دابا، نحاولوا انا نجربو. بسم الله. درت بزاف واقيلا. المهم انا غادي نابليكي بحال هكا وغادي نشوف. سبحان الله هاد لي فون دو تان اللي تيكونوا رخاص تكون عندهم ريحه وحده، كتكون عندهم رائحه واحده. وقيلا جاني في البشره ديالي. ميم ريفيرونس ديالي بالنسبه للبنات اللي يعني هذا عندهم 5 دراهم كيتباع ب5 دراهم، ولكن عندهم المكياج كيتباع ب20 درهم الفوق.
غير هاد صحاب 5 دراهم كيكونوا دايرين الصولد وصافي. فوالا الصراحه جاني شي شويه كنظن مفتوح على البشره ديالي، ماشي بزاف، ما مفتوحش بزاف. يعني البنات اللي في البشره نفس البشره ديالي اولا مفتوحين عليا شويه غادي يجيهم هذا لا ريفيرونس 04. فوالا دونك بالي زوين. مع انا ما عنديش زعما شي حاجه في البشره ديالي، يعني ما عنديش مشاكل في البشره ديالي كي كنقولوا، فما ما بانش ليا زعما ما بانش ليا شي مشكل فيه، يعني كيغطي. ها انتم شفتوا دونك كيغطي، وانا ديجا ما عنديش مشاكل في البشره ديالي زعما حبوب ولا دي تراس ولا شي حاجه، نو با دو تو ما عنديش. دونك دابا غادي ندير بيوتي بلندر، نحاول اني ندير واحد المكياج اللي هو خفيف. شوفوا المهم انتم شفتوا فون دو تان قدام عينيكم كيفاش جا، هو صراحه كيغطي وما كاينش فرق ما بين اش نقول لكم، ماشي كيبان ناتورال. والله تعجبني فون دو تان قسما بالله البنات. المهم نتوما قولوا لي واش عجبكم فون دو تان في البشره ديالي ولا ما عجبكمش. وهادشي درت غير شويه وبان ليا زعما كيكوفري وداكشي. المهم انا بيرسونيلمون عجبني الفون دو تان. داكوغ ثاني حاجه اللي غادي ندوزو ليها غادي نشوف اون بودغ. بالنسبه لا بودغ كاينه هاد لا بودغ هادي اللي انا كنت خديتها صراحه كنستخدمها مره كنت خديتها ب 10 دراهم. كنت خديتها ب 10 دراهم. انا نوريها لكم، هذا كيس بيوتي هذا، حيت انا لا بودغ اللي عندي زعما طالعه شي شويه هي هذه ديال البنانا باودر. سينو كاينه بحال هذه اللي كنت ربحت لواحد البنيتات. دونك فوالا هذه كانوا وصلوني منها جوج من عند واحد مولات المكياج وخليتها عندي انا. دونك فوالا هذه كيس بيوتي، هذه بودغ ليبر بالنسبه للبنات اللي كيبغيو لا بودغ ليبر، وهذه اون بودغ عاديه. دونك انا غادي نابليكي هاد لا بودغ العاديه. صراحه زوينين، ما غاديش تلاحظي. انا زعما اوطونك انا كنستخدم بعض المرات هكا دي برودوي اللي كيكونوا شويه طالعين في الثمن، اولا فاش كيكون عندي شوتين كنخدموا بدي برودوي اللي هما غاليين، ولكن ما بانش ليا الفرق. بالي مكياج عادي. انتم وجهي كيبان زوين، والله تعجبني فون دو تان صافي هداو عليا. انا فون دو تان عجبني، وفاش مشيت عند هاد مول 5 دراهم مشيت وليت رجعت لقيت هذا ما بقاش، يعني دغيا كيتسالى. دونك فوالا فوالا. دابا فاش غادي نساليو لا بودغ، بالنسبه لشي فاراجو ولا شي برونز ما عنديش زعما بشي، ما لقيتش زعما اون كاليتي اللي هكا هابطه شويه. مي انا كان عندي واحد، انا نحاول نقلب عليه الا ما كنتش هرستو ولا شي حاجه. كان عندي الصراحه واحد ما عرفتش فين درتو، والله البنات ما عرفت فين درتو. دونك هذا هو المشكل، ما عنديش بودغ، ما لقيتهاش. بودغ برونزونط وفاراجو ما لقيتهمش في هذا الرخاصين هادو. دونك تسناو انا غنشوف شي حاجه فالبنات والله ما لقيت فاراجو، ما لقيتش برونز، فانا غنستخدم برونز ديالي اللي ديما كنستخدمو. ليسونسيال هو الفون دو تان والبودغ، هانتوما كيبانوا ناتورال. ومثلا كاينين الصراحه كاينين دي فاراجو، مي انا ما لقيتش داك اللوين اللي انا باغا، وفي البرونز هو اللي ما لقيتوش. المهم بالنسبه للفون دو تان هو اهم حاجه عندنا في هذا الفيديو كامل هو الفون دو تان. دونك راه صراحه انا جاني زوين. غادي نبرونزي واحد شويه هنايا. بالنسبه للبرونز تقدروا تاخذوا اي برونز بغيتي، وانا ما لقيتش برونز عند هذا السيد هذا اللي شريت من عنده. دونك ما كاينش البرونز. فوالا غادي ندير شويه فاش الوقت اللي تكونوا ما فيكم ما ديروا مكياج، ديروا خذوا شويه ديال البرونز وحطوه حتى فوق عينيكم، يعني كوم كولور ديال الفارا بوبيير، فهمتوا؟ ها انتم كديروا له بحال هكذا كيجي زوين. شفتوا كيغير لك فوق عينك دغيا فاش كتكوني مزروبه وداكشي. دونك نويف باش نغيشو فيه لو تان. دونك فوالا دابا غادي ندوز
بالنسبه للفراجو بامكانك ديروا هذا، حيت هذا هو كنت شريتو انا ب5 دراهم بنيتانت، كنت خديته مع صحاب 5 دراهم. خليت لوريجينال وبقيت كنستخدم هذا ديال 5 دراهم لحقاش عجبني وجا الزر. المهم بالنسبه للفراجو ما عنديش شي فراجو اللي زعما من 10 دراهم لتحت، دونك غادي ندير غير شويه من داكشي اللي بقى ليا في البانسو ديالي. شكون فيكم كدير هنايا فراجو؟ انا يمكن ما كاينش بنات اللي كيديروها غير انا وليت كنحماقه شي حاجه نتا فراجو. المهم ما عليناش. بالنسبه للماسكارا كاينه هاد الماسكارا هادي اللي كتفيكسي، انا نقول لكم شنو كتباها، شنو دايرين في هاد الماسكارا. ها هي دايرين ماسكارا جيل لي رموش الحواجب. دونك هادي ماسكارا كتفيكسي الحجبان والشفران، دونك كتمشطوا حجبانكم بحال هكا فيكساتور، يعني باش حواجبكم ما يتزعزعوش، وكتفيكسي الشفران. بالنسبه للشفران ما غنديرهاش، انا غنفيكسي بها غير حجباني. صراحه زوينه حيت ديجا تيستيتها. ناري البنات عرفتوا شنو نسيت ما استعملتش لكم الكونسيلر. ويلي على مكلخه، ها هو كونسيلر ديال هدى بيوتي. نسيت زعما هدى بيوتي مكتوبه، هدى بيوتي مكتوبه هوكسيا بيوتي، نسيت والله الا مشى ليا من بالي. باغاف، المهم انا نوريه لكم انتم نشوفوه هنايا واش كيخدم مزيان. ها هو نستامبي واحد شويه بالبيوتي بلندر، فوكس بالبيوتي بلندر. هانتوما ها هو، وهي يدي الثانيه. دونك شويه كيغطي دوك العريقات اللي كيكونوا، دونك غادي يكون كيغطي واحد شويه. فوالا ها هو هذا كنت خديته ب5 دراهم اونتي سيرن. بالنسبه لا ريفيرونس ما دايرينش واقيلا، دايرين لا ريفيرونس 6 فاش كتشوفيها بحال هكا كتشوفيها 6، فاش كتقلبيها بحال هكا كتشوفيها 9. المهم شوفوا نتوما اللي قريب الا لقيتو بعدا هذا النوع بالضبط. دابا غادي ندوزو للماسكارا. بالنسبه للماسكارا انا غادي نستخدم هذه، هي اللي لقيت ب5 دراهم، سميتها فوليوم لاش 3 في 1. فهمتوا واحد الريحه فشكال. شوفوا عطيني واحد شويه الوقت نخدم ماسكارا ونرجع لكم. فانا غادي نحاول نوريكم الماسكارا كيفاش كتجي، نحاول ندرق بحال هكا باش تشوفوا. هانتوما هاد العين ما فيهاش والعين الاخرى فيها ماسكارا، شفتوا؟ اللي لاحظت انا ماسكارا ما كتطلعش مزيان صراحه، هي صراحه صافا مقارنه مع عيني هكا راها مزيانه، غير هذه صالحه للناس اللي كيبغيو شفيرات ناتورال، يعني كيبانوا طبيعيين، ما كتبانيش دايره ماسكارا. هانتوما شفتوني في عيني هنا كنبان عادي. ودابا غادي ندوزو للعكار. بالنسبه للعكار صراحه عجبني، مكياج باين طبيعي جدا، تقدري تخرجي به عادي. فبالنسبه للعكار كاينين هادو خديتهم ب5 دراهم، هادو بجوج، هذا تا هو ب5 دراهم، وهذا القلم ب5 دراهم. انا دوما الالوان اللي كندير اباغ سا ما تندير زعما شي الوان، فاليوم عزلت انني ندير هذا. بما اننا مشينا بداك الكوتي ديال شي حاجه خفيفه، فانا غادي ندير هذا. هذا ديجا كيبان طبيعي. بالضبط هانتوما كندير هكا. دابا غادي ندوز وغادي ناخذ هاد العكار هذا. بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على لا ريفيرونس ديالو هو 12. هانتوما انا العكار عجبني، بما انه كيعجبوني هاد لي كولور اللي كيكونوا داخلين في اورانج واللعيبات، انا العكار عجبني. دونك جو بونس كو انني ساليت. بالنسبه كاين ايلاينر، واحد الايلاينر اللي كنت كنشريه انا رخيص كيدير 20 درهم، هو هذا. شنو سميتو؟ ديناميك. صراحه واعر البنات، هذا لقيتوه فيما لقيتوه شريوه على ضمانتي انا. واعر خطير جدا. المهم انا نخدم به ايلاينر دابا ونرجع لكم وتشوفوا زوين. فالكبيدات فوالا انا من بعد ما درت الايلاينر، الحاجه اللي جاتني نقول لكم زعما رايي في المكياج كامل بكل صراحه، العكار زوين، الايلاينر خطير شنو سميتو، لا بودغ واعره. اللي ما عجبنيش هو الفون دو تان. نقول لكم علاش، لانه جاني بحال اللي كيبقى غادي وكيزرق،
واش كيزرق ولا كيتفتح للبشره ولا ما عرفتش، لحقاش في الاول فاش حطيته في وجهي ما كانش في هاد لا تيكستور هادي، يعني كيتبدل ما كيبقاش في نفس اللون اللي كتحطيه في وجهك. فبالنسبه لي انا الفون دو تان ما عجبنيش نهائيا. في الاول عجبني في الخدمه ديالو، ولكن فاش دابا لاحظت ما عجبنيش. والماسكارا ما عجبتنيش نهائيا، لانني دابا كنبان بحال دايره غير الايلاينر، بحال ما دايراش ماسكارا، ولكن انا راني دايره ماسكارا. هادشي اللي بغيت نشرح لكم انايا. دونك بالنسبه للمكياج صراحه هو زوين. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش امكانيات، ومثلا اللي كتقرا في الجامعه ولا كتخدم ولا الله اعلم ما عندهاش امكانيات باش انها تشري شي حاجه غاليه، فهو زوين، هادشي زوين. ولكن الفون دو تان ما ننصحكش به نهائيا. الفون دو تان لا انصحك به ابدا. واخا انا عجبني في الخدمه، ولكن فينالمون فاش شفت هانتوما ما عرفتش، ما بغيت نشرح لكم، ولكن نتوما راكم تكونوا كتشوفوا بعينيكم. ها نتوما راه ما عجبنيش، عييت نزومي راسي نقرب هكا الكاميرا باش تشوفوا مزيان، ولكن جاني بحال كيتفتح. اما بالنسبه لا كوفرونس زوينه، لا كوفرونس ديالو زوينه. وحاجه واحده اخرى اللي ما عجبتنيش في فون دو تان سي كو انه كيبقى مزيت، يعني ما فهمتوا ما كيوليش ماط ولا شي حاجه، دونك كيبقى مزيت. هذا صالح للبنات اللي وجههم ناشف، ولكن ما كنصحكمش فون دو تان ديال 5 دراهم. جمعوا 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 جمعوا، عوض ما انك تشري 5 دراهم دابا 5 دراهم من بعد 5 دراهم، جمعي وشري واحد زوين سيتو. هذا هو بون مكياج، هو هذا هانتوما. دونك هذا هو المكياج، كان خفيف وساهل بالنسبه لاي بنت، سورتو البنات اللي كيخرجوا الصباح مزروبين وخدامين وداكشي ولا قاريين. دونك هذا هو المكياج وكيجي طبيعي جدا، تقدري تيفيتي الايلاينر الا بغيتي. دونك كما قلت لكم ما عجبنيش فون دو تان وما عجبتنيش ماسكارا. هادو هما جوج الحوايج اللي صحيه اللي ما عجبونيش في المكياج. وفوالا نكون وصلنا لافان ديال الفيديو. جيسبر فريمون انها تكون عجبتكم لا فيديو، تكونوا استفدتوا معايا. وكنهضر بالزربه وعليق، ما كنحبش نضرب بالزربه، ولكن صافي المهم ميساج غوسو، استفدتوا معايا. الا كيعجبكم بحال هاد الفيديو خليوه لي في لي كومونتير. الا بغيتو نجرب لكم شي فون دو تا ولا شي مارك ولا شي حاجه، خليوه لي في لي كومونتير وقولوا لي السميه وداكشي. سينون كنبغيكم بزاف، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجايه. باي.